الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله نحمده نستعين به نستهديه نسترشده نتوب إليه نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي اجتباه وهدى ورحمة للعالمين أرسله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ورضي عن خاصة أصحابه سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشرة المبشرين بالجنة وعن السبطين الأكرمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن أمهما فاطمة الزهراء وجدتهما خديجة الكبرى وعن عائشة أم المؤمنين وعن جميع الآل والصحابة والأهل والأزواج والقرابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأحبة، كانت الهجرة النبوية الشريفة من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة حدثا مفصليا في تاريخ الدعوة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم، وكانت بالتالي حدثا تاريخيا مفصليا في تاريخ الإنسانية جمعاء، وذاك أن دعوة النبي عليه الصلاة والسلام هي الحدث الأهم على تاريخ البشر وعلى امتداد الزمان. والهجرة النبوية الشريفة تكاد تكون، بل هي حقا كذلك، أهم حدث في تاريخ دعوة رسول الله عليه الصلاة والسلام. وهذا ما دعا المسلمين في عهد أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى اتخاذ الهجرة النبوية مبدأ لتاريخ المسلمين، ليعرف المسلمون أهميتها ولتبقى خالدة في عقولهم وقلوبهم أبد الدهر. أيها الأحبة، إن الهجرة إذن حدث لا تشبهه الأحداث، لذا فهو يحوي من العبر والحكم والدروس والأحكام ما يضيق المقام عن وصفه وتفصيله، بل ربما نحتاج إلى سنوات من إعمال العقول والأقلام لنستنبط غيظا من فيض الهجرة النبوية الشريفة. لذا فنحن في كل مرة ننظر إليها من جانب، ونحاول أن نلم ببعض معالمها وأن نفهم بعض دروسها، ننظر إليها من زاوية من الزوايا، ومهما تكلمنا ومهما استنبطنا فإننا لن نصل إلى حد الإحاطة بكل ما فيها من الدروس. وأما اليوم فإنني أود أن أنظر إلى الهجرة من زاوية محددة واضحة، ألا وهي الاجتهاد الشخصي والعناية الإلهية. الهجرة أيها الأحبة مثلت لنا التواؤم والتوافق بين الاجتهاد المطلوب من المسلم أن يقوم به والعناية التي ينبغي أن يطلبها من الله سبحانه. إن الناس أيها الأحبة في هذا السياق ينقسمون أقساما ثلاثة في تدبير شؤون حياتهم وفي السعي نحو أهدافهم. أما الفريق الأول فإنه
ذاك الفريق المادي الذي لا يؤمن بالغيب وإن ادعى الإيمان به، والذي لا يحسب حسابا إلا للمحسوسات، فهذا الفريق يظن أنه يصنع حياته بيده، وأنه يحدد مصيره بتدبيره، وأنه هو وحده من يستطيع تحديد مستقبله بالحسابات وبالتفكير وبالمخططات والتدبير. فهذا إنسان انفصل عن الغيب وانفصل عما وراء الواقع المحسوس، فقال أنه إله نفسه، وقال أنه رب العالم الذي يعيش فيه، وغفل كثيرا عن أن أعماله كلها تسير ضمن خط مرسوم له من قبل أن يخلق، ونسي أن إرادة الله تعالى تتدخل في أوقات غير متوقعة لتقلب كل المخططات التي كان الإنسان يخططها، ولتمنعه كثيرا من الوصول إلى أهداف كان ينوي الوصول إليها، ولتحقق له في بعض الأحوال منافع ما كان يتوقعها. غفل هذا الإنسان المادي عن شيء اسمه إرادة الله، غفل هذا الإنسان المادي عن أمور يعتقد بها العاقل ويحس بها المبصر المتبصر، أمور معلومة بالعقل محسوسة في الواقع. فكم من مرة عزمت على أمر ورتبت له ووضعت خطة محكمة ظننت أنها غير قابلة للاختراق، ثم فجأة عرض لك عارض نسف لك مخططك بأسره. وكم من مرة قالت لك الحسابات الرياضية والقياسات المنطقية إن النتيجة كذا وكذا، فجاء الواقع مخالفا لكل حساباتك مغيرا لكل قياساتك. أفلا تعتبر أولا تتعظ بالواقع الذي تراه أمامك، الذي يقول لك لا وزن لمشيئة الإنسان إذا عارضتها مشيئة الديان سبحانه وتعالى، فلا وزن لشيء تريده إذا كان الله لا يريده. أنت تريد وأنا أريد، والله يفعل ما يريد. الله إرادته نافذة، الله إرادته حاكمة، الله إرادته مسيطرة، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في بيان مشيئة الله الغالبة ومشيئة الإنسان المغلوبة، يقول رحمه الله مخاطبا رب العزة سبحانه: فما شئت كان وإن لم أشأ، وما شئت ما لم تشأ لم يكن. فما شئت كان وإن لم أشأ، وما شئت ما لم تشأ لم يكن. أيها الأحبة، هذا الفريق من الماديين بعضهم يصوم ويصلي ويقرأ القرآن، ولكن من حيث الناحية العملية أشبه من لا يؤمن بالله واليوم الآخر. فهم يقولون: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، ولكن إذا جاء إلى حسابات الواقع رأيته إنسانا لا يحسب حسابا للغيب ولا يحسب حسابا لتقديرات الله، ويظن أنه بذكائه يصل إلى مبتغاه، ويظن أنه بتدبيره ينفذ خطته، وينسى أن أصحاب التدبير أول ما يجني عليهم تدبيرهم، وأن أصحاب المخططات أول ما يدمرهم مخططاتهم. إذا لم يكن للمرء من ربه هدى فأول ما يجني عليه اجتهاده. إذا لم يكن للمرء من ربه هدى فأول ما يجني عليه اجتهاده. هذا هو الفريق الأول، يتاجر ويرى أن ذكاءه سيحقق له الربح، يدرس
ويرى أن اجتهاده هو الذي سيحقق له النجاح، وهذا فريق خاسر في الآخرة، خاسر حتما لأنه لم يؤمن بالغيب. وأما في الدنيا فكثيرا ما يخسر، وخسارته لا تتوقف عند الخسارة المادية، بل إن خسارته يكون فيها صدمة كبيرة، لأنه توقع وأمل وطمح، ثم جاء الواقع محطما لكل طموحاته وآماله فيصاب بصدمة. مثل هذا أيها الأحبة، خاسرا إذا نجح وإن خسر، خاسرا إذا حقق مبتغاه وإن لم يحقق. لماذا؟ الذي يعتمد على نفسه والذي يكل أمره إلى تدبيره يكله الله إلى تدبيره، فإذا فشل فإنه سيصاب بإحباط ويأس يدمرانه، وإذا نجح فإنه سيشعر بغرور وعجب يدمرانه أيضا، فهو على الحالين خاسر. إذا خطط وجاءت النتائج مطابقة لمخططه أصابه العجب والعنفوان والغرور، وقال نعم أنا الذي صنعت نجاحي، أنا الذي صنعت انتصاري، أنا وأنا، فإذا بالأنا تشرئب، وإذا بالعجب يسيطر، حتى يصير هذا الإنسان مقدسا لنفسه مبالغا في تقدير إمكاناته، وربما يكون الله جل وعلا يريد به الشر إذ جعل مخططه ينجح ليمده في طغيانه. وكثيرا ما يملي الله للظالمين لئلا يفتح لهم مجالا للتوبة والإصلاح. اعتمد على نفسه فجاءت التقديرات موافقة لتقديراته، فإذا به يعجب ويغتر ويظن أنه هو الذي صنع نجاحه الذي كان. وإذا فشل فإنه يصاب بإحباط ويصاب بيأس ويصاب بقنوط، لأنه يرى أن المخطط لم ينجح رغم أنه كان محكما ورغم أنه كان مدروسا، فإذا به يعتزل الناس وينكب على نفسه، وربما يصاب بمرض نفسي، وربما يؤدي به ذلك إلى الانتحار، لأنه لا يعرف لماذا لم ينجح ولماذا لم يحقق مبتغاه، مع أن المخطط كان مرسوما كما ينبغي ومدروسا من كل النواحي ومحسوبا له كل حساب. هذا هو الفريق الأول الذي كثر أفراده في هذا الزمان، هذا الزمان الذي قل فيه الإيمان بالغيب، وكثر فيه تقديس المادة والحسابات الرياضية، حتى صارت الرياضيات إلهة لكثير من العقول والقلوب، وحتى صارت الحسابات المادية فوق الإيمان بالله وفوق الإيمان بالغيب، فصار الإنسان يفكر بمنطق الكفار الملحدين وإن كان يقول أؤمن بالغيب. ألا ترى أيها الأخ أن الله جل وعلا قدم الإيمان بالغيب على إقامة الصلاة وسائر الفرائض، فقال سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. لقد أشبعنا بالإيمان بالمادة وأشبعنا به أطفالنا وناشئتنا. الطفل الصغير نربيه دائما على الحسابات ونغفل عن تربيته على الإيمان بالغيب. كثيرا ما نقول له خبئ قرشك الأبيض ليومك الأسود، كثيرا ما نقول له ادخر مالا لأنه سيلزمك في المستقبل، كثيرا ما نقول له إذا أنفقت هذا المال فسوف تصير فقيرا، ولكن هل يا ترى نقول له
تصدق على الفقراء والله سيعوضك. هذا غيب. إذا كنا نحن غير مؤمنين به تمام الإيمان فكيف نعلمه أولادنا؟ هل نقول له يا بني افعل الخير مع الناس حتى ولو أدى ذلك إلى تفريط في بعض مصالحك لأن الله لم ينساك ولم يتركك بل سيعوضك؟ هل علمناه ذلك أم علمناه الإيمان بالمادة وقلنا له يا ولد من ضربك فاضرب، ومن ضربك كفا واحدا فاضربه 2 حتى يهابك الناس ويحترموك؟ هذا هو المادة. وأما الغير فأن نقول له حتى ولو أوذيت ولو صار الظاهر أنك مهان فإنك فيما بعد ستصير عزيزا إن سامحت، ستصير عزيزا إن صفحت. هل علمنا أولادنا على هذا؟ هل علمنا أولادنا على الإيمان بغيب لا نراه ولكننا نوقن به لأن ربنا أخبرنا به؟ لم نعلم أولادنا. علمنا أولادنا أن يفكروا كما يفكر غير المؤمنين، كما يفكر الملحدون تماما. إن كان واحد من أولادنا يحب العلم نقول له ماذا ينفعك العلم غدا؟ هل العلم سيطعمك ويسقيك؟ هل ستأكل كتبا وأوراقا؟ هل ستأكل معلومات؟ هل ستنام على فراش من الورق؟ اذهب فاعمل وهات المال، هذا علم لا ينفع. لقد علمناه أن يقدس المحسوس وأن لا يقدر قدرا لما وراء المحسوس، وهذا بعيد كل البعد عن المنهج النبوي وعن المنهج المنطقي في التربية، لأننا لم نؤمن بالغيب فكيف نعلم أولادنا الإيمان به؟ أما الفريق الثاني أيها الأحبة فهو الفريق الذي آمن بالغيب غير أن إيمانه استقر إلى السداد وافتقر إلى المنطقية، فإذا به يترك الأخذ بالأسباب ويترك التدبير على الإطلاق ويقول أنا أترك التدبير لأن الله يدبر لي، وأنا أترك السعي لأن رزقي مقسوم، ولأن الله سيوصل إلي لقمتي ولو كنت في جوف كهف مظلم. فهذا غفل عن الغاية من السعي وظن أن السعي يراد به تحصيل الرزق. السعي لا يراد به تحصيل الرزق، فما الذي يراد به إذن؟ السعي أيها الإخوة يراد به تحصيل الأجر والثواب من الله، وأما الرزق فلا ينال بالسعي بل ينال الرزق بعناية الله وقدرته. ألا ترى أن كثيرين يسعون ولا يرزقون، وأن كثيرين يرزقون ولا يسعون، وأن كثيرين يسعون كثيرا ويرزقون قليلا، وكثيرين يسعون قليلا ويرزقون كثيرا. ليس السعي متناسبا مع الرزق بالضرورة، وإلا لكان العامل الذي يعمل من الصباح إلى المساء صاحب ثروة طائلة، ولكان ذاك التاجر الذي يعمل ساعة أو ساعتين في النهار فقيرا محتاجا، لأن هذا يعمل أقل مما يعمل ذاك. ليس ثمة تناسب حتمي بين السعي والرزق، ولكن التناسب الحقيقي هو بين السعي والثواب وبين إرادة الله والرزق. فسعيك يحصل لك أجرا وثوابا، ورزقك يأتي لك به أمر الله وقدرته، فعليك أن تعمل وتنتظر الثواب، ثم تنتظر الرزق من الله لا من سعيك، لأن سعيك لا يأتي لك بالمال، ولأن الذكاء لا يأتي لك بالمال، ولأن مقدماتك لا تأتي لك بنتائج تراها، بل الذي يأتي لك بالنتائج مقدمات خاصة بالعناية الإلهية. هذا هو الفريق الثاني. وأما الفريق الثالث فهو الذي آمن وعقل. آمن بالغيب فوكل أمره لله، وعقل فأخذ بالأسباب
فلم يقصر في هذا ولا ذاك، فهو في الظاهر إنسان مجتهد، إنسان سببي يعتمد على العمل والأخذ بالأسباب وربط المقدمات بالنتائج، حتى إن الناظر إليه يظنه إنسانا ماديا، ولكن الذي يعامله ويدخل إلى جوهره وفؤاده يكتشف أنه لا يحسب حسابا للأسباب على الإطلاق، إلا أنه يأخذ بها ظاهرا. وأما في الباطن فإنه مهما كان يعمل فهو لا ينتظر نتيجة عمله، وعندما يرزقه الله فهو يعلم أن الرزق فضل من الله لا نتيجة للعمل، فهو يشكر الله على رزقه. فهذا أيها الأحبة فائز في الحالين، في حال النجاح والفشل. هذا إذا نجح وكل النجاح إلى فضل الله فقال الحمد لك يا رب، ولم يتذكر العمل الذي عمله، ولم يقل نعم أنا عملت كثيرا حتى حصلت هذا الرزق، أنا ذكي أستحق هذا المال، لأن هذا هو قول قارون قال إنما أوتيته على علم عندي. لم يقل أنا خبير متمكن من هذا الاختصاص، أنا متمكن من اختصاص نادر في هذا الزمان، لذا تراني ناجحا وتراني مشهورا وترى الناس يتخاطفونني يريدون أن يحظوا بعلمي وخبرتي، وترى المال يصب لي صبا، كل ذلك بفضل خبرتي وبفضل علمي وبفضل ذكائي. هذا الإنسان الغبي يفتقر إلى الإيمان بالغيب. وأما المؤمن بالغيب فإنه لا يرى فضل الله تعالى عليه مرتبطا باستحقاقه، بل يرى فضل الله عليه منة ومحنة. هو منة من الله تستحق الشكر، وهو محنة لأنه إن لم يشكرها عوقب لذلك. قال ذلك من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. أيها الأحبة هذا الإنسان إذا نجح فإن نجاحه يزيده عبودية وذلا لله تعالى واعتقادا بفضل الله، وإذا فشل فإنه لا يحبط ولا ييأس. ذاك المادي يقول إذا فشل كل عملي لم يأتي لي بهذه النتيجة، إذا كل عملي ذهب هباء. وأما هذا الإنسان المؤمن بالغيب فإنه يعمل كثيرا ثم يفشل ولا تأتي النتائج، فماذا يقول؟ يقول لا بأس، أنا لم أخسر شيئا، أنا أصلا لم أعمل من أجل النتائج المحسوسة، أنا عملت من أجل الثواب والثواب حصل. وأما الرزق والنجاح الدنيوي فإن ذلك إنما هو فضل من الله، إن شاء أعطاني وإن شاء لم يعطني، فلماذا أحزن؟ مهما فشل فإنه لا يحبط ولا يقنط ولا يصاب باليأس ولا يصاب بنوع من الأمراض النفسية، بل إنه مطمئن. إذا نجح شكر الله، وإذا فشل احتسب وحمد الله، فهو في الحالين مطمئن، وهو في الحالين مستقر النفس، وهو في الحالين متوازن لأنه مؤمن بالغيب. كل هذه المقدمة أيها الأحبة ما علاقتها برحلة الهجرة إلى المدينة المنورة؟ إن هذه المقدمة هي في صلب رحلة الهجرة، وهي الطابع المميز لرحلة الهجرة التوافق والتواعم ما بين الاجتهاد الشخصي الظاهر والتوكل على العناية الإلهية في الباطن. الهجرة أيها الأحبة حدث بينه وبين الإسراء والمعراج فرق. الفرق ما هو؟ الإسراء والمعراج رحلة كان يراد بها تمتيع رسول الله عليه الصلاة والسلام وتسليته وإنساؤه بعضا من الأذى الذي أنزله به المشركون، وخاصة أن هذه الرحلة كانت بعد أقصى يوم في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه، وهو يوم الطائف. وكانت هذه الرحلة إعدادا معنويا للنبي عليه الصلاة والسلام للهجرة التي هي حدث كبير جدا. وفي هذا يقول ربنا سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم:
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ما الغاية؟ لماذا أسرى بعبده ليلا؟ ما هو الهدف؟ هل هو من أجل سن سنة للمسلمين حتى يذهبوا في رحلة كالإسراء ويتعلموا كيف يكون الإسراء؟ هل هو لوضع درس، لوضع منهج يقتفيه المسلمون ليسروا ليلا من مكان إلى مكان؟ لا، لقد كانت هذه الرحلة مقصورة الغاية على رسول الله عليه الصلاة والسلام. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. فالمقصود هو محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. المقصود في الإسراء هو شخص رسول الله صلى الله عليه وسلم لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأما رحلة الهجرة فإنها على خلاف ذلك كان يراد بها سن سنة للمسلمين ووضع منهجا لعمل كل مسلم إلى قيام الساعة. كان يراد بها تعليم المسلمين درسا مهما. لذلك كان الفرق المهم الواضح بين رحلة الإسراء ورحلة الهجرة هو أن رحلة الإسراء كانت تعتمد بالجملة والتفصيل على الخوارق، ورحلة الهجرة كانت تعتمد على السنن. رحلة الإسراء كانت تعتمد على خوارق السنن، وأما رحلة الهجرة فقد كانت تعتمد على السنن أنفسها. كيف؟ في رحلة الإسراء ذهب بالنبي عليه الصلاة والسلام على ظهر البراق، والبراق ليس متاحا لأحد من أمة النبي صلى الله عليه وسلم. في رحلة المعراج صعد بالنبي عليه الصلاة والسلام إلى السماوات. انتهت هذه الرحلة في ظرف لحظات، ولا ندري ربما لم تستغرق حتى اللحظات. كانت هذه الرحلة معجزة بالتفصيل، لا يوجد فيها أي دور لسنة من السنن الكونية الطبيعية. رحلة الهجرة كانت مختلفة تماما، كان فيها تخطيط، وكان فيها تدبير، كانت فيها حسابات دقيقة، وكان فيها أخذ بالأسباب. كان النبي عليه الصلاة والسلام في رحلة الهجرة يتصرف كما ينبغي أن يتصرف أي إنسان في موضعه. كيف كان ذلك؟ انظر إليه عليه الصلاة والسلام، وقد كتم رحلة الهجرة رغم أنه كان يعلم أمرها قبل فترة قصيرة. انظر إليه عليه الصلاة والسلام كيف جاء بيت أبي بكر معتمدا السرية والتكتم. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: جاء النبي عليه الصلاة والسلام بيتنا بعد الظهر بعد أن انتصف النهار، ولم يكن له عادة أن يأتي في هذا الوقت، إنما كان لا يخطئ أن يأتي في أول النهار أو آخره. فقلنا: ما أتى بالنبي صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت إلا أمر جلل. فلما دخل بيت أبي بكر رضي الله عنه قال: يا أبا بكر أخرج من ها هنا، أريد أن أبقى معك فقط، أريد أن يكلمه بسر. فقال أبو بكر: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، إنما هم أهلك، لا يوجد أحد غريب، إن كان هناك سر فتكلم والمكان آمن. فقال عليه الصلاة والسلام: يا أبا بكر إن الله أذن لي بالهجرة. قال أبو بكر: الصحبة يا رسول الله؟ قال عليه الصلاة والسلام: الصحبة. أجل ستصحبني؟ قالت عائشة: فوالله ما رأيت في حياتي رجلا يبكي من الفرح حتى رأيت أبا بكر يبكي من الفرح. ثم واعده عند المساء ليأتي إليه ويأخذه معه في تلك الرحلة. وشدد عليه الصلاة والسلام على موضوع السرية. النبي عليه الصلاة والسلام ابن تلك البلاد، ومع ذلك أخذ معه دليلا يدله على الطريق، مع أن الله جل وعلا قادر على أن يدله.
قادر على أن يهديه. أخذ معه عبد الله بن أريقط الدليل المشهور. كان عبد الله بن أريقط يمشي دليلا لذاك الركب المبارك، ويعتمد أسلوبا تمويهيا ذكيا جدا. لقد كان يمشي بهما وهو يرتجز ينشد الأشعار، وكانت الغاية من ذلك فيما يبدو أن يعمي على الركبان الذين يمرون بهم، لأن الذي يرتجز وينشد الأشعار وهو مسافر يدلل على طمأنينته، ويدلل على أنه في سفرة عادية، فهو ليس خائفا وليس هاربا من أحد وليس يشعر بالذعر والقلق، فإذا به بذلك يطمس كل شك محتمل في هذا الركب المسافر أن يكون هو الهارب هو المطلوب. كان مع النبي عليه الصلاة والسلام وأبي بكر صاحب آخر هو عامر بن فهيرة مولى أبي بكر. لماذا جاء عامر بن فهيرة؟ لقد جاء بأغنامه يرعاها خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر، ليطمس بآثار الأغنام آثار أقدام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه، حتى إذا حاولوا أن يتتبعوا آثارهما لم يستطيعوا لاختلاط آثار الأغنام بها. وكانت الغاية الأخرى أن يشرب رسول الله عليه الصلاة والسلام ومعه أبو بكر من حليب هذه الأغنام في هذه الرحلة. ليس هذا فحسب، لقد تعمد النبي عليه الصلاة والسلام أن يخرج في جنح الظلام من مكة حيث لا يراه أحد، ولم يسمع أحد بخروجه إلا أبا بكر وأسرة أبي بكر وعلي بن أبي طالب. هؤلاء فقط عرفوا أن النبي عليه الصلاة والسلام مهاجر هذه الليلة. ليس هذا فحسب، إن مكة المكرمة من المدينة المنورة في موضع الجنوب، فالخارج من مكة إلى المدينة ينبغي أن يتوجه شمالا، ولكن النبي عليه الصلاة والسلام توجه جنوبا، توجه في طريق آخر غير الطريق المألوف للمدينة، ومن الجنوب توجه غربا، ومن الغرب عاد فالتفت نحو الشمال حتى رجع إلى طريق المدينة المألوف في مرحلة من مراحل الطريق. كان يريد بذلك أن يعمي على اللاحقين به آثاره، حتى إذا رأوا أنه لا أثر له باتجاه الشمال يئسوا فلم يبحثوا، لأنه ذهب باتجاه الجنوب. كل هذه الأسباب يتخذها رسول الله عليه الصلاة والسلام وكأنه إنسان عادي، مع أن الله جل وعلا قادر على أن يحمله منها هنا ويضعه هناك في لحظة عين، كما فعل ذلك في ليلة الإسراء والمعراج. نقله لا إلى المدينة بل من مكة إلى بيت المقدس، ومن بيت المقدس إلى السماوات العلى، وجرت معه أحداث وجرت معه أمور، وتحدث مع أنبياء وتحدث مع ملائكة وكلمه الله، ورجع إلى بيت المقدس وركب البراق ورجع إلى مكة في بضع ساعة أو في بضع دقائق أو في بضع لحظات. أما كان الله جل وعلا قادرا على أن يجنب نبيه صلى الله عليه وسلم كل ذلك العناء الذي لاقاه في الهجرة، وأن ينقله نقلة سريعة من مكة إلى المدينة ويريحه؟ نعم، كان الله جل وعلا قادرا على ذلك، ولكن كان المراد سنة وتعليم درس، كان المراد وضع منهج نتعلم منه أن المسلم إنسان مفكر، إنسان يخطط، إنسان يرسم، إنسان يأخذ بالأسباب، لأن الله جل وعلا وضع الكون مبنيا على أسباب، فإذا نحن تجردنا عن هذه الأسباب فهذا يعني مخالفة لنظام الكون، مخالفة للفطرة الإنسانية. ولكن أين الفرق بين المسلم والكافر ها هنا أيها الأحبة؟ إذا كان المسلم يأخذ بالأسباب والكافر يأخذ بالأسباب، فبما يتميز المسلم عن الكافر؟ التميز ها هنا، التميز في القلب، التميز في العقيدة، التميز في التوكل والاعتماد. فرق ما بين المسلم والكافر أن الكافر يأخذ بالأسباب ويعتمد عليها، وأن المسلم يأخذ بالأسباب ولا يعتمد عليها.
والنتيجة أن الكافر يأخذ بالأسباب فيوكل إليها، وأما المسلم وإن أخذ بالأسباب فإن الله لا يكله إليها. ولعل هاتين المقارنتين تحتاجان توضيحا. المسلم يأخذ بالأسباب، ولكن قلبه ليس معلقا بالأسباب، بل هو معلق بمسبب الأسباب سبحانه وتعالى، لأنه يعلم أن الأسباب لا تضر ولا تنفع إلا بإذن الله. النار تحرق، النار سبب للإحراق، ولكن إن شاء الله ألا تحرق لم تحرق. فالله ينزع القدرة التي في السبب، فها هو سيدنا إبراهيم عليه السلام يرمى في النار التي تحرق فلا يحترق. النار سبب وليست مسببا، الله هو المسبب. وربما وضع الله تعالى مسببا في غير سبب. كيف؟ السيف هو الذي يقتل والعصا لا تقتل، ولكن رجلا من الصحابة لم يكن معه سلاح، فأعطاه النبي عليه الصلاة والسلام عصا يقاتل بها، فانقلبت العصا بيده سيفا فقاتل بها وقتل مشركين كثيرين. العصا ليست سببا للقتل، ولكن سبب الله القتل بها فكانت كذلك. كما أن عصا موسى صارت قادرة على ابتلاع الحبال والعصي، صارت ثعبانا، صارت حية تسعى، الله هو الذي سبب ذلك. المؤمن بالغيب في الظاهر يأخذ بالأسباب، وفي الباطن يعتمد على مسبب الأسباب ورب الأرباب سبحانه وتعالى، لأنه يعلم أن الضار وحده هو الله، وأن النافع وحده هو الله، وأن لا يضر ولا ينفع شيء إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وإن يمسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسك بخير فهو على كل شيء قدير، وهو القاهر فوق عباده، وهو الحكيم الخبير. المؤمن في قلبه إنسان لا مادي، وإن كان سلوكه في الظاهر سلوكا ماديا، لأنه يعتقد بما قال الله جل وعلا: أليس الله بكافٍ عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. المؤمن أيها الأحبة يعلم أن كل جهد وكل عمل وكل تدبير بغير توفيق الله تعالى هباء، ومن لم يوق الله فهو ممزق، ومن لم يعز الله فهو ذليل، ومن لم يوق الله فهو ممزق. مهما امتلك من أسباب الوقاية فهو ممزق، لأن الله وكله إلى وقايته ووكله إلى تدبيره فهو ممزق. ومن وكله الله إلى غيره دمر في الدنيا وفي الآخرة. أين قلبك يا أيها المؤمن؟ هل قلبك معلق بأسباب الفوز والنجاح، الأسباب المادية؟ إذن أنت اتكلت عليها فالله سيكلك إليها. حتى الآخرة أيها الأحبة الفوز بها له أسباب، ولكن المؤمن لا يعتمد على هذه الأسباب. العمل الصالح يؤدي إلى الفوز بالآخرة، ولكن المؤمن الحق يعلم أن الفوز بالآخرة لا يأتي به العمل الصالح، بل يأتي به فضل الله. يقول عليه الصلاة والسلام: لن يدخل أحد منكم الجنة بعمله، قالوا حتى أنت يا رسول الله؟ قال حتى أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. فإذا كانت الآخرة لا تنال بالعمل الصالح بل بفضل الله، مع ذلك العمل الصالح مهم لتحصيل الأجر والثواب، فما بالك بالدنيا وما بالك بالمال وما بالك بالنجاحات الدنيوية التافهة الصغيرة إذا قورنت بنجاح الآخرة. من باب أولى وأولى أن الأسباب ليست هي التي تأتي بالنجاح، ومع ذلك الأسباب مطلوبة. الفرق بين المؤمن والكافر أن الكافر يأخذ بالأسباب ويعتمد عليها،
فيوكل إليها يتركه الله لأسبابه. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأما المؤمن فإنه يأخذ بالأسباب ولا يعتمد عليها، فلا يكله الله إليها، يتوكل على الله فيقبله الله ويتولى أمره. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. الله يتولى الصالحين لماذا؟ لأن الصالحين طلبوا منه ذلك بقلوبهم وتوكلوا عليه بصدق وإخلاص فتولاهم الله. أما غير الصالحين فإنهم بلسان أحوالهم وقلوبهم قالوا يا رب لا تتدخل، والعياذ بالله. هم لم يقولوها بألسنتهم ولكنهم قالوها عمليا وقالوها قلبيا. قالوا يا رب نحن نؤمن بك ولكن دعنا ندبر أمورنا بتدبيري أصل إلى مبتغاي، بجهدي وذكائي أحقق غاياتي. فقال لهم الله إن كنتم تريدون ذلك فدونكم وشأنكم، افعلوا ما تشاءون لا أتدخل، دبروا أموركم، تدبروا أمركم بأنفسكم ما دمتم لا تريدونني أن أتدخل. أما أولئك فإنهم قالوا له يا رب لا تتركنا، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. قالوا له يا رب توكلنا عليك فلا تكلنا إلى غيرك طرفة عين. قالوا له يا رب لا توجه قلوبنا إلا إليك ولا تجعل اعتمادنا إلا عليك. قالوا له يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. قالوا له حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قالوا عليه توكلت وعليه فليتوكل المؤمنون. فقال لهم حاشا أن أضيعكم وحاشا أن أترككم ما دمتم تريدونني وتريدون عنايتي فكيف أترككم. القلب هو الذي يميز بين المؤمن وغير المؤمن وليست الأعمال الظاهرة. القلب المؤمن هو القلب الذي انقطع عن الأسباب واعتمد على مسبب الأسباب، فالأسباب في عينه مثل الذباب، الأسباب في عينه مثل التراب، الأسباب في عينه هباء منثور، هو يأخذ بها ولا ينظر إليها بعين التعظيم والاعتماد، هو يأخذ بها لأن الله أمر بالأخذ بها لا غير، ولكنه في قلبه لا يعتمد عليها. أين ذلك في رحلة الهجرة؟ رأينا في رحلة الهجرة الأخذ بالأسباب، فأين في رحلة الهجرة التجرد القلبي عن الأسباب؟ كل ما رأيناه التدبير والتخطيط والسرية والتكتم واتخاذ الدليل وتغيير الطريق، كل ذلك يدل على أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يفكر تفكيرا دقيقا منضبطا منطقيا موضوعيا يأخذ بالأسباب. فأين تجرد القلب عن الأسباب؟ ها هنا يظهر إيمان النبي عليه الصلاة والسلام بالغيب. رسول الله عليه الصلاة والسلام وأبو بكر الصديق رضوان الله عليه راكبان، أبو بكر قلق ورسول الله صلى الله عليه وسلم مطمئن. أبو بكر رضوان الله عليه يحوم حول النبي عليه الصلاة والسلام، تارة من أمام تارة من خلف، وأخرى عن يمين وأخرى عن يسار. يقول ما بالك يا أبا بكر؟ يقول يا رسول الله أذكر الرصد، والرصد هم الذين يأتون من الأمام يبحثون عن الإنسان. أذكر الرصد فأمشي من أمامك، ثم أذكر الطلب أي الذين يأتون من الخلف فأمشي من خلفك، ثم أقول قد يأتون عن يمين فأمشي عن يمينك، ثم أقول قد يأتون عن يسار فأمشي عن يسارك. النبي عليه الصلاة والسلام يمشي مطمئنا لا معتمدا على أبي بكر بحراسته، لأن أبا بكر بحراسته لا يفعل شيئا. أما يبعث جنودا يصلون إلى هذا المكان؟ ماذا يفعل أبو بكر؟ رسول الله عليه الصلاة والسلام لا يستقوي بأبي بكر، ولو أراد أن يستقوي لأتى بجيش جرار يمشي معه،
لو أراد أن يستقوي بالأسباب المادية، إنما هو صلى الله عليه وسلم مطمئنا بأن قلبه في الأرض ولكنه مرتبط بالسماء، فكيف يقلق وكيف يجزع ويخاف؟ ها هو البرهان. واحد من هؤلاء الذين طمعوا بجائزة قريش للذي يقبض على النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه هو سراقة بن مالك الجاشمي. ها هو سراقة يلحق بالنبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يقبض عليه، لقد طمع بالجائزة المغرية 100 ناقة للذي يقبض على النبي عليه الصلاة والسلام، و100 أخرى للذي يقبض على أبي بكر. وكاد سراقة يصل إلى النبي عليه الصلاة والسلام. ولاحظوا هنا أيها الأحبة أن كل الأسباب التي ذكرناها لم تمنع سراقة من الوصول إلى هنا. لو كان النبي عليه الصلاة والسلام ماديا في تفكيره وشعوره لشعر بالصدمة والإحباط. قال: فقد حسبتها من كل الأطراف وقلت لن يصلوا إلي أبدا، فكيف استطاع هذا أن يصل إلي؟ ولكن النبي عليه الصلاة والسلام لم يفاجأ ولم ينزعج، لأن الأسباب التي أخذ بها لأن هذا هو المطلوب فقط، ولكنه لم يعتمد عليها. وصل سراقة: لا بأس، أنا أصلا لم أعتمد على الأسباب لتحميني، فلما أجزأ؟ حين عناية الله هي التي تحميني إذا احتجت. سراقة يركض ويركض، النبي عليه الصلاة والسلام يمشي مطمئنا على راحلته، لم يلتفت ولم ينظر إلى سراقة، ولكن عناية الله هي التي جعلت قوائم فرس سراقة تغوص في الرمال، وجعلت سراقة يسقط عن فرسه، فنادى سراقة: يا محمد ادعو ربك أن ينقذني أن ينجيني ولا أعود. فنجاه الله وقام، والنبي عليه الصلاة والسلام لا يلتفت إليه أبدا، هو مطمئن. ركب سراقة فرسه مرة أخرى، فعاودته الإغراءات، سيصير ثريا إن استطاع أن يقبض على محمد، وها هو محمد قريبا منه، ليس بينه وبينه إلا بضع خطوات، فما الذي يمنعه من القبض عليه؟ عاود الكرة، فغاطت هذه المرة قوائم الفرس أكثر من المرة الأولى، وسقط سراقة. قال: ادعو الله أن ينجيني ولا أعود، فأنجاه الله. عاود مرة ثالثة، فأيقن بالهلاك هذه المرة، قال: ادعو الله أن ينجيني ولا أعود، واكتب لي كتابا حتى إذا أظهرك الله فإني أعلم أن الله سيظهرك. أتيتك بهذا الكتاب فتذكرتني، فكتب له أبو بكر رضوان الله عليه كتابا بأمر النبي صلى الله عليه وسلم يعطيه فيه الأمان يوم انتصار المسلمين. وانصرف سراقة وهو مطمئن إلى أن المسلمين سينتصرون، ويومها سيصير من أتباعهم، هو ليس مستعدا للتضحية الآن. وفي يوم فتح مكة بعد هذه الحادثة ب8 أعوام جاء سراقة بهذا الكتاب وأسلم بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. أين الشاهد في هذا الحدث؟ رسول الله عليه الصلاة والسلام أخذ بالأسباب، ولما لم تكن الأسباب كافية لتحقيق المقصود لم يجزع رسول الله عليه الصلاة والسلام ولم ينزعج. دخل النبي عليه الصلاة والسلام ومعه صاحبه إلى غار ثور يختبئان، وهذا من باب الأخذ بالأسباب. وعندنا معشر البشر الذين ضعف إيمانهم بالغيب الاختباء مقترن بالخوف، هكذا نفهم، إنما يختبئ الذي يخاف. ولكن عند المؤمن بالغيب يكون هناك اختباء ولا يكون هناك خوف. يكون هناك اختباء عندما يفرض المنطق ذلك، عندما يفرض الأخذ بالأسباب ذلك، لأن الله أمر بالأخذ بالأسباب، التكتم، التخفي. رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بالأسباب فخرج متخفيا، وعمر خرج مجاهرا، لأن عمر ليس إماما، فلا بأس إن خالف
المنطقة السردية هذه المرة، ولكن النبي عليه الصلاة والسلام قدوة، يضع قانونا ويبين سنة من سنن الله في خلقه. الاختباء والخوف ليسا مقترنين عند المؤمن. الاختباء مطلوب عندما يفرضه المنطق، ولكن الخوف لا مبرر له في نفس المؤمن، لأنه مرتبط القلب بالله، وإن أخذت جوارحه بالأسباب المادية. في غار ثور اختباء، ولكن لا سبيل للخوف ليدخل قلب النبي عليه الصلاة والسلام. يصل الباحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى مدخل الغار. كل وسائل التعمية والتخفي لم تفلح في منعهم من الوصول إلى غار ثور وهو بعيد عن مكة، فاستطاعوا تتبع الآثار حتى وصلوا إلى هذه النقطة. إذن الأسباب كلها فشلت في منعهم من الوصول، فهم قد وصلوا إلى آخر مرحلة وصلها النبي عليه الصلاة والسلام حتى الآن. لو كان إنسانا ماديا لبكى وانزعج وخاف وقال ماذا أفعل؟ لقد حسبت حساباتي أن لا يصلوا إلي، ومع ذلك وصلوا إلي، إذا فشلت، إذا دمرت، إذا انتهيت. ولكن قلب النبي عليه الصلاة والسلام كان مطمئنا، وكان رابط الجأش، وكان واثقا، لأن كل ما فعل لا يعتمد عليه، رغم أنه شيء كثير ولكن لا يعتمد عليه. أبو بكر رضوان الله عليه يبكي، يقول له يا أبا بكر لم تبكي؟ يقول يا رسول الله إنما أنا رجل، إن قتلوني فلا بأس، ولكن أنت الأمة كلها من ورائك. يبكي خوفا على النبي عليه الصلاة والسلام، فيقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ لا تحزن إن الله معنا. استشعروا معية الله، لأنه تحقق بالمعية لله، كان مع الله فكان الله معه. يقول الشيخ عبد الغني النابلسي رحمه الله كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك، لا تؤمل في سواه أملا، إنما يسقيك من قد زرعك، فإذا أعطاك من يمنعه، ثم من يعطي إذا ما منعك. كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك، لا تؤمل في سواه أملا، إنما يسقيك من قد زرعك، فإذا أعطاك من يمنعه، ثم من يعطي إذا ما منعك. لا تحزن إن الله معنا. طمأنينة ما بعدها طمأنينة. يقول أبو بكر يا رسول الله لو نظر أحدهم موضع قلمه لرآنا. لا يحتاج الأمر إلى بحث وإلى مصابيح كاشفة، فقط لا ينظر هكذا إلى الأرض ويرانا أمامه غار صغير ليس كهفا كبيرا ولا مغارات. يقول يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ لا تحزن إن الله معنا. ها هنا يتبين الفرق بين المؤمن والكافر أيها الأحبة. المؤمن بالغيب وإن أخذ بالأسباب فهو لا يعتمد عليها، فهذه الأسباب لم تنجح ولم تفلح في تحقيق المقصود، ولكن القلب المعلق بالله لم يجزع ولم يقلق ولم يخف، لأن الله إن شاء أن يحميه حماه، وهو ذا يحميه. يحميه بماذا؟ يحميه بأن يصرف أبصارهم عن النظر إلى الغار فقط. لم يحميه بالدليل، ولم يحميه بابن فهيرة، ولم يحميه بالأغنام، ولم يحميه بالتكتم، ولم يحميه بتغيير الطريق، ولم يحميه بالسرية، ولم يحميه بالخروج في الليل. كل ذلك لم يحميه به. حماه في النهاية بأن صرف أبصارهم عن النظر إلى فم الغار. هذه كانت وسيلة الحماية. فما أعجب قدرة الله. لقد أراد الله أن يبين لنا في هذا أنه إن شاء حمى بحيث لا نعلم. النمرود لم يقهره إبراهيم عليه السلام، ولم يقهره المؤمنون، ولم يقهره كثيرا من الجبابرة. قهرته بعوضة أدخلها الله إلى رأسه حتى قتلته. فالله جل وعلا يفعل ما يشاء
بأسباب لا نتوقعها أو بغير أسباب، وأن الأسباب فلا وزن لها عند الكلام عن قدرة الله وعند الكلام عن عناية الله. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. هكذا أيها الأحبة استمرت رحلة الهجرة، استمرت بعناية إلهية ليست مرتبطة بتقدير البشر. لقد اجتهد النبي عليه الصلاة والسلام وأعمل تفكيره في البحث عن أسباب ووسائل كافية للحماية، ولكنه لم يعتمد عليها ولم يكله الله إليها، لأنه اعتمد على الله فقد كفاه الله. اعتمد على الله فكفاه الله. ومن اعتز بغير الله ذل، ومن استغنى بغير الله قل، ومن استهدى بغير الله ضل، ومن استقوى بغير الله كل، ومن اعتمد على الله فلا ضل ولا ذل ولا قل ولا كل، لأن الله جل وعلا لا يدع المتوكلين عليه ولا يكل المتوكلين عليه إلى غيره سبحانه وتعالى. فاعتمد عليه واترك سواه. لا تعتمد على ذكائك، لا تعتمد على مخططاتك، لا تعتمد على تدبيرك، لا تعتمد على قدراتك. عليك أن تبذل جهدك وتأخذ بالأسباب، ولكن لا تعتمد في المحصلة على شيء من ذلك. تميز عن الكافرين، تميز عن الذين لا يؤمنون بالغيب، واربط قلبك بالله تعالى. علق قلبك بالذي ينفع ويضر، علق قلبك بالذي يعطي ويمنع، علق قلبك بمن ليس لك غيره لا في الدنيا ولا في الآخرة. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. أيها الأحبة، هذه زاوية من زوايا كثيرة نظرنا من خلالها إلى الهجرة النبوية المباركة، وأطللنا من خلالها على درس عظيم جليل من دروس الهجرة، لعله درس نحتاجه ونفتقر إليه، ولعله مبدأ عظيم من مبادئ الحياة غاب عنا معشر المسلمين، وبه تميزنا عن الكافرين. لذلك وكلنا الله إلى قوتنا فضعفنا، ووكلنا الله إلى غنانا فافتقرنا. درس مهم تعلمنا الهجرة إياه، ألا نفرط في الاجتهاد الشخصي، ولكن ألا نعتمد عليه، بل نعتمد على العناية الإلهية، ونربط قلبنا دائما بتوفيق الله وتيسيره. هكذا كان النبي عليه الصلاة والسلام في كل حياته، وتجلى هذا أكثر ما تجلى في رحلة الهجرة المباركة. على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. نسأل الله أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول هذا القول وأستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بوحدانيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشفيع المشفع في المحشر، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن لخبر. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، وأحثكم وإياي على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه ومخالفة أمره. واعلموا أنه لا يضر ولا ينفع ولا يصل ولا يقطع ولا يعطي ولا يمنع ولا يخفض ولا يرفع ولا يفرق ولا يجمع إلا الله. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأه بنفسه فقال:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أيد الإسلام وأعز المسلمين وأعلي وانصر كلمة الحق والدين اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه إليه ومن أراد بهم سوءا فاجعل دائرة السوء عليه اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى تدبيرنا طرفة عين ولا أقل من ذلك واصلح لنا شأننا كله في الدين والدنيا والآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.